Coucou mes amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on est samedi les 11h ووصلني واحد الكادو عاد دابا من عند الحباب ديالي فيكو دوما سي سان فالنتين وقلت علاش لا ما نبارطاجيش هاد الفرحه ديالي معاكم ان شاء الله. وجيسبر ان الكادو يكون فريمون شي حاجه اللي كتفرح ماشي شي حاجه اللي كتحشم. في كنضحك معاكم الكادو كيف ما كان راه هو زوين. هو صراحه فاش كتكون شي حاجه قيمه كتكون زوينه بزاف بلا ما نكذبوش كنضحك فوالا. مي قبل من هادشي غادي نمشي ندير معكم باسكو فيك اجوردي لانيفرسير دو ما بتيت نيس دو ما نيس. غادي نمشي ندير معكم واحد الكاطو اللي غادي نوجد ليها. خليكم معايا ومن بعد غادي نبارطاجي معكم هاد لو كادو هذا اللي وصلني من عند الحباب ديالي. خليكم معايا ا تو سويت. اي فوالا مي شيغ زامي دابا غادي نديرو التشيز كيك ديالنا وخليكم معايا باش نبدا المقادير. فوالا مي شيغ زامي التشيز كيك ديالنا غادي نحتاجو. انا خديت هنا البسكوي البسكوي نورمال اللي كندوزو في الاسد تلاقاو في ليدر تلاقاو في اي سوبر مارشي. خديت هنا 200 غرام ديال البسكوي اللي طحنتو وغادي نزيد معاه 3 المعالق كبارين ديال الزبده. فوالا انا خديت الزبده 3 معالق كبار ديال الزبده وذوبتهم ودابا غادي نخلطهم. جيسبر يكونوا كيبانوا لكم. دابا غادي نخلطهم غنخلطهم غير بيديا نعسهم مزيان تتجمع لي مزيان الاخر. كتاخذوا 3 المعالق كبار ما دايبينش وما ذوبتهم. المهم تقريبا غتاخذوا 50 غرام ديال الزبده تقريبا 50 غرام الزبده راها كافيه. ولا كنتو كتاخذوا البسكوي باسكو كاين واحد النوع ديال البسكوي اللي كيكون مسس شويه يمكن لكم تضيفوا عليه معلقه كبيره ديال السكر كلاصي باش تقاد لكم الحلاوه ديالو. هذا الا كتبغيو الحاجه الكاطو يكون حلو. انا ما تعجبني صراحه الكاطو حلو بزاف. اي فوالا مي زامي هذا هو هذه هي سميتو اللي هكا خصو يجي لكم. الا جمعتوه غادي يجي لكم بحال هكا شفتوا نتمنى يكون كيبان لكم. فوالا ودابا غادي نجيب لي مول ديالي اللي غادي نحط المول ديالي اللي غنحط فيه تشيز كيك. خليكم معايا. فوالا مي سامي من بعد ما وجدت البسكوي ديالي وزدت عليه الزبده خديت هاد لي بتي مول هادو اللي كنت خديتهم من اكسيون هادو خديتهم. دابا غادي نعمرهم ومن بعد خليكم معايا باش نعمرهم ومن بعد نمشيو للمرحله الثانيه ان شاء الله. ندير كل وحده فيهم نديرهم في القياس غنقسمهم بالقياس. ودابا غادي نجيب هذا الكاس هذا اللي عنده تحت ديالو بلا وغادي نحاول نقاد به الاخر باش يجيو تجي متماسكه ونتك عليه مزيان باش الاخر يشد في راسو باش البسكوي ديالي يبقى قابط في راسو. ندير لهم كلهم بحال هكا. وكاين بحال دوك القنيتات اللي ما كيوصلهمش لهذا الكاس غنكليتكم غير بصباعي هكا في الجنابات باش تكون عندي لا ميم فورم. انا بالنسبه ل 200 غرام ديال البسكوي كيف ما قلت لكم زدت عليها 50 غرام ديال الزبده. يمكن لكم لا شفتوا شويه ناشف تزيدوا 10 غرام اخرى يعني اون توتال 60 غرام. فوالا مي زامي من بعد ما قديت هذا الجوانب وكلشي ديال البسكوي ديالي في ليمون دابا غادي نحطو في الثلاجه باش يبرد على خاطرو وندوزو للطريقه الثانيه ندوزو المرحله الثانيه باش نوجدو الكريمه. خليكم معايا. فوالا مي زامي دابا غادي دابا دزنا المرحله الثانيه اللي غادي نحتاجو فيها 4 معالق كبار ديال المايسينا. فوالا وغادي نزيد عليهم 6 ديال المعالق كبارين ديال السكر. غادي نزيد عليهم الفانيليا ونزيد عليهم اطرو ديال الحليب. مي غادي نزيد شويه بشويه نزيد نحط دابا غير شويه ديال الحليب باش نخلص المقادير ومن بعد نحركهم مزيان.
دابا غادي نزيد الحليب شويه بشويه وغادي نحطو فوق نار مهيله ونتلاقاو تيتسويت. فوالا ميزامي من بعد ما وجد لي الكريمه ديالتي، هانتوما شفتوها كيفاش كتجي، ما كتجيش عاقده بزاف وما كتجيش خفيفه، نون بلو. وغادي نزيد عليها دابا من بعد ما وجدت لي داكشي غادي نضيف عليها الفرomاج بلون. انا خليت هذا بنكهه الفانيليا باش يكون داك المذاق كريمي شويه بحال الشكل ديال الفرomاج، اولا ماشي فرomاج باش نكون كناكلو. فوالا انا غادي نزيد عليها هاد الحك هذا، هاد الياوخت هذا. فوالا انا كيف ما قلت لكم غنزيد على هاد الياوخت هذا بنكهه هاد الفرomاج بلون هذا بنكهه الفانيلا. صراحه كتجي زوينه بزاف، فاش كتاكلوه ما كتحسوش بالمايزينا، كتحسوا انكم كتاكلوا فرomاج كيكه تشيز كيك بالفرomاج وكيجي بنين بزاف. فوالا دابا غادي نخلطها مزيان. دابا غنخرج الليمون ديال الكاطو ديالي اللي حطيت اللي وجدت في الثلاجه. فوالا ميزامي دابا من بعد ما وجدت الكريمه ديالي وزدت ليها الفرomاج بلون كيف ما قلت لكم. دابا جبت الليمون ديالي، انا غنحط درت غير هاد المولات بجوج، والمولات الاخرين زوج الاخرين تشكيلات الاخرين غادي نديرهم بلا موس. فوالا نعمرهم مزيان. فوالا ونخليهم دابا ندخلهم لسميتو. فوالا ميزامين بعد ما حطينا زدنا الكريمه ديالنا، دابا غادي نحطهم في الثلاجه باش يبردوا لي في المجمد باش يبردوا ليا، ومن بعد نمشي نوجد لا موس ديال هذوك الاخرين اللي انا غنديرهم بطريقه مختلفه. خليكم معايا. فوالا ميزامي بالنسبه لهاد الجوج الاخرين اللي بقاو ليا قررت باش نزيد لهم طبقه صغيره ديال الكريمه اللي كنت وجدتها، ومن بعد ندير طبقه ديال لاموس بالفريز بركه صغيره غير باش ياخذ غير ديك سميتو سي بون. ودابا غادي نحركها باش تجي متوازنه في الجناب وداكشي. ونخليها تبرد على خاطرها. فوالا ميزامي كيف ما كتشوفوا دابا غادي نخليها تبرد على خاطرها لو طون كو نوجد لاموس ديالي. خليكم معايا. فوالا حبوباتي باش دابا غادي ندوزو باش نوجدو لاموس بالنكهه ديال الفريز. هاد لاموس هادي جات صراحه من المغرب. هاد الساشي هذا ديال لاموس خصكم ليه تاخذوا له 250 مليلتر ديال الحليب وتنجمو تخلطوهم وتمكسيوهم مزيان في الطرف الكهربائي. هاد الساشي هذا غادي نزيد له ربع اطرو ديال الحليب، اي ما يعادل 250 مليلتر ديال الحليب. صراحه كتجي بنينه، كنت ديجا مستعملاها ديال بنكهه الفاني، صراحه زوينه بزاف. غنخلط نزيد عليها الحليب وغادي نخلط المقادير ونطربها مزيان ما بين 5 حتى 10 دقائق حتى تطلع لي مزيان لا كريم. باش نخلطو داك الكوطو باش ما يبقاش نحس نبدا باش ما يبقاش عليا. فوالا دابا انا غادي نطربها ونتلاقاو من بعد. فوالا حبوباتي من بعد ما طربت مزيان لا كريم ديالي. صراحه باش كتعجبني هاد لا كريم ديال المغرب كتجي ناجحه 100%. شوفوا ها نتوما صراحه جات زوينه، واخا نقلب المول ما غاديش طيح، كتبقى قاطه فريمون فراسها مزيان. شفتوا؟ فوالا دابا غادي نجيب هذوك سميتو الكاطو ديالي باش نكمل لا ديكوراسيون ديالي دوك الجوجات اللي خليتها. فوالا حبوباتي دابا غادي نزيد ليهم واحد لاكوش ديال لا كريم لاموس، ماشي لا كريم ديال لاموس، سمحوا لي. فوالا ميزامي نحاولوا ان نخليو الطبقه متساويه ها نتوما. ودابا غادي نغطيها ونحطها في الكونجيلاتور حتى تقبط لي فراسها، ومن بعد نزيد ليها لا جيلاتين سينو نخليها هكا غير نزوقها بزماتيز وداكشي اللي كيعجب الدراري صغار بور لور فير بليزير. ودابا غادي نكمل هذه حتى هي. فوالا ميزامي
ميزامي دابا غادي نمشيو لا ديرنيير ايتاب، هي اللي غادي نحضروا فيها لا جيلاتين. ديك لا ديرنيير سميتو بارتي كتكون كتعطي ديك لا بريزونس وداكشي. بغيف لهادشي انا خديت هاد لو جيليفيون فيجيتال ديال لاكاراكار. غادي خديت منو 2 ساشي، غادي نحطهم هنايا في لاكاسكوط ديالي، وغادي نحط معاهم غادي نزيد ليهم سميتو غادي نزيد عليهم شويه ديال الفاني باش يعطي ديك النكهه، لو سكر فانيي باش يعطي ديك النكهه وباش ما يجيش مسوس. فوالا انا زدت عليهم لو سكر فانيي. ودابا غادي نزيد جوج كيسان ديال لوتياد، هادو ديال غير هادو اللي صغارين، ولا زيدو كاس ونص ديال العنبه. انا درت الماء دافي، ولكن هاد جوج كيسان ما غاديش نديرهم عامرين بزاف، غندير غير القياس. اي فوالا ودابا انا ما عنديش هذا، ما عنديش الاخر باش نضيفوا سميتو باش نعطيو اللون. انا غادي نزيد هذا المنون الغذائي هذا، زدتو في الحمر. نتوما يمكن لكم تفنوا تزيدوا اللي يعجبكم. فوالا وغادي نخلط مزيان. فوالا نكبو فوق الكاطو ديالي غادي يبان لكم. فوالا دابا غادي نحطو باش يطبخ واحد شويه حوالي دقيقه واحده، ومن بعد نتلاقاو. خليكم معايا. على حبوباتي من بعد ما رجنا لا جيلاتين ديالنا، دابا غادي نزيدوه للكاطو ديالنا. وباش انكم باش مي حيت هو كيف ما كتعرفوا هو باقي سخون، باش ما يخسرش لنا لا فورم ديال الكريمه ديالنا وما يتقبعش لينا، غادي نديرو واحد لاسباتشو وغادي تكبوا من فوق منها بحال هكايا حتى تشوفوا انه تساوى وصافي. كبيتو من هنايا. فوالا ميزامي دابا غادي نديرو لهذا الشكل هذا حتى هو ديال القلب. انا ما غاديش نزينها نخليهم هكا سامبل، ما غاديش نزيد لهم حتى شي حاجه. فوالا حبوباتي هذا هو الشكل النهائي ديال التشيز كيك ديالنا. نسيت ما قلت لكمش بالنسبه لا جيلاتين، انا زدت له فاش كنت كنخلطوه زدت له السكر فانيي ومعلقه كبيره ديال سكر كلاصي. ما تنساوش سكر فانيي ومعلقه كبيره ديال سكر كلاصي باش يكون فيه لوغو زوين. اي فوالا باش ما يكونش مسوس، يكون فيه واحد لوغو بيزار. فوالا هذا صراحه كيجيو بنين، ما ترددوش ولا وحده باش انكم تجربوهم وتفرحوا بهم حداكم. بلاتي باش تقرب لكم الكاميرا كومسا باش تشوفوا الكاطو كيفاش كيجي. صراحه هذا بلا موس، خليته سامبل، ما زوقتوش ما ديكروشيش بحتى شي حاجه. نتوما تفننوا فيه كيف ما بغيتو. وهذا زدت له لي زمارتيز مع الشوكولا باسكو الدراري صغار كيف ما كتعرفوا كيحماقوا على لي زمارتيز و تيسكي كولوراسيون. دابا غادي نقرب لكم الكاميرا، خليكم معايا. فوالا حبوباتي هذا هو الشكل النهائي للتشيز كيك ديالنا. صراحه شوفوا كيجي فنيون، كيجي هائل، حتى في المذاق ديالو كيجي زوين. غير كيف ما قلت لكم بالنسبه للجيلاتين ما تنساوش تزيدوا ليه سكر كلاصي، معلقه كبيره ديال السكر كلاصي ولا معلقه ونص على حساب سميتو. نتوما غتذوقوا في ميجور، غتذوقوا السكر هو هذاك ولا لا. صراحه جا زوين. وما بالنسبه لهذا اللي صوبتو بالعموس انا خليته سامبل كيف ما كتشوفوا، والمذاق ديالو ما نعاودش لكم صراحه كيجي بنين بزاف. اما بالنسبه للمانياس خدات هذا الكاطو هذا خديناه لا غير من سميتو من بولونجري، هو اللي خدينا له حاجه اللي اختارته، قالت لك بغيت لا رين دو نيش بور لوي فير بليزير، خدينا ليه هذا. دابا غادي نمشيو نحتفلوا بالانيفرسير ديالنا ديال مانياس كيف ما قلت لكم، ومن بعد نوري لكم لي كادو اللي جاوني بارطاجيو معكم. جو فوز امي جو دي تو سويت. كوكو حبوباتي صباح النور عليكم. سمحوا لي البارح جيت فريمون ما قدرتش نكمل لكم لا فيديو، دايوغ انا سيزما سور مون فيزاج، عييت البارح بزاف. اليوم رحنا للحد غادي نبارطاجي معكم لا فيديو كوم سا باش نبارطاجي معكم لي كادو كو جي ريسيو وصافي. يلا على بركه الله نبداو. باش بدات العجب فين كيتحل. فوالا كيتحل من هنايا، نحلوه ونشوفوا شنو جا لينا. نحلو توس انصامبل. نشوفوا شنو هادشي. يا با ما تحشموش وصافي. شوفوا الا كانت شي حاجه ماشي تالا يسمحوا لي يديو على خد حتى انا غيبقى فيه الحال. مي بون زعما باش ما يتهرس صافي، كاينه شي حاجه بحال
كيبان لكم جيسبر بلاتي خصني ندير بحال هكايا مالا. هذا هو الكذا. قولوا لي باش نبداو. كاين هاد دو بواطي في دو بواط، واحد البواطه وحده اخرى جو بونس كو ديال دولتشي غابانا. جو بونس كو سي دي لونيت و خليونا نشوفو توس انصامبل. شوفوا باش نقرب ليكم ها شنو جاني. غادي نشوفو كلشي انصامبل ونبارطاجي معكم لي كادو ديالي. هادشي صراحه كيبان زوين بلاتي. بريف ندوب هاد لا بتيت بوط هادي نشوفو شنو فيها نحلها معكم. فيها une bague en or je pense. بلاتي نشوف. وي سي en or. سي بيان كيعجبني الدهب. ما تنحملش شي حاجه اخرى من غير الدهب. هذه طميميعه. بلاتي نجربوها. صراحه كبيره على هاد الصبع هذا مي بون معليش كبير عليه شويه مي ماشي مشكل. شوفوا بلاتي نقرب لكم لا كاميرا باش نوريها لكم. صراحه زوينه واخا كبيره مي زوينه. كتبان لكم زوينه انا عجبتني صراحه. فنيونه سي مون ستيل كيعجبني كاع ما كنحملش داكشي اللي هو ترو شارجي. جيم با صراحه عجبتني فنيونه واخا صباعي ما مقادينش وداكشي لا فيرني لا شي حاجه مي بون معليش. صراحه زوينه بزاف عجبتني انا. فوالا جو في لا ميتر دو كوتي ونشوفو الكادو نمبر 2. الكادو الثاني بواط كبيره نشوف شنو فيها. جيسبر كون شي براسلي ديال الدب تا هو. نو فيها دي بوكل دوغاي مي سون تري جولي صراحه فنيوني. شوفوا شحال زوينين. بديت نقرب لكم صراحه سي مون ستيل خلالين كيحمقوا. شوفوا واش كيبانوا لكم ولا لا بلاتي نقربهم لكم. فنيونين غادي نجربهم تو سويت نشوف كيفاش. ولكن صراحه سي مون ستيل زوينين بزاف. بلاتي نجربهم معاكم. القدام لحتهم. لا باك جو بونس رديت شتا ديالي حيدتها. حتى لا باك ديالي سمحت فيها. بلاتي ويلي طاح ليا سميتو. انا ريت بحال هادشي هذا ما عرفتش كي مبغاش ندخل. بلاتي نشوف ما كيبان لي والو باسكو ما عرفتش والله. ما خصني يمكن نمشي للمرايه باش ندير هاد العجب هذا. صراحه فنيونين. فوالا باش نقرب لكم باش تشوفوا صراحه كيحمقوا سي مون ستيل. شوفوا كي جاو صراحه جو كيهبلوا. انا بدا عجبوني. دابا ندوزو للكادو الاخر. سمحوا لي ما تديوش على صوت الدراري باسكو اليوم الحد كيلعبوا عندهم شي مساكن فين يمشيو صحتهم على الكورونا وداكشي حدهم الدار. المهم انا غادي نخليهم في وداني. لا باك صراحه جاتني كبيره ما نقدرش نلبسها باش ما نجليهاش سينو نديرها في واحد صباع اخر. نديرها في الصباع الكبير. هذه لا غارونتي ديال لا باغ او ديال لي بوكل دوغاي صعيب الحال شويه. انا الكادو الاخر كاع ما حليتوش تالمون ستاك اللي برزتني. هادو لي لونيت ديال دوتشي غابانا صراحه فنيونين. شوف قلت لك فنيونين لا بوت بدا زوين. بلاتي شوف صراحه سون مانيفيك. مي بلاتي واش نشوف غادي يجيو مع لا فورم ديال وجهي ولا لا. غادي نمشي نشوف المرايه ونرجع نقول لكم. صبروا عليا شويه. باكي جاوكم سي لا كلاس. بلاتي انا جايه. واو صراحه كيحمق. انا بعدا جاو معايا وعجبوني بزاف. انا عجبتني لا فورم ديالهم وعجبوني كيفاش جاو لي مع سميتي ديال الوجه ديالي مع لي طري ديال وجهي صراحه زوينين. انا حمقوني وانتما قولوا لي كي جاكم باش نزولو باش تعيق علينا. دابا حباباتي غادي نكملوا لو ريست ديال لي كادو اللي وصلوني ونبارطاجيو معكم كوم سا باش نشوفوا
ونفرحوا جميعا ان شاء الله. صراحه كيعجبني نشارك معكم كل شيء، سواء الحاجه الخايبه سواء الحاجه الزوينه، وكم سا باش تعرفوني اكثر ونتقربوا من بعضياتنا اكثر ان شاء الله. واو. هنا كتبان لي غير لي سوان فيزاج جو بونس ديال شانيل، وشوف غير صراحه غير هادي غير لابوط ديالها الفلاكون ديالها كيفاش هي صراحه فنه. سوبليماج لا كريم تكستور فين دو شانيل. شوف مسدوده على باقا مسدوده تنحلها، غادي نحلها وغادي نستعملها نقول لكم كيفاش واش فريمون سافو لو كو ولا لا. هو دا نورمالمون شانيل و ديور كيف ما كنعرفوا سي دي مارك سون تري كونو، مي بلاتي باش نشوفوا واش غادي يجي معايا ولا لا. صراحه ما كنعرف على هاد الكريم حتى شي حاجه باسكو ما عمرو كان عندي. وهاد بلاتي نبداو بالتعامل دابور. وهاد لو سوبليماج ليكستري سوبليماج حتى هو ديال شانيل، غير سيتوري صغيور حتى هو ما كنعرف عليه والو، خصني نشوف سور انترنيت علاش كيصلح هاد الشيء هذا. ابخي وصلني هذا حتى هو ديال ديور بريستيج، ماشي ما كيبانش لي مزيان. لو ميكروويل دو روز ادفانسد سيروم حتى هو ديال ديور، شوف كي داير صراحه زوين، فيه بحال دي ميكروبي ديال اون روز هكايا، معرفتش بحال دوك البياس بحال الكافيار. شفتو صراحه زوين هذا الشيء، مي بون بلاتي نستعملو باش نقول لكم واش فريمون زوين ولا لا. هذا ديور بريستيج لو نيكتار، هذا سميتو ديور بريستيج لو نيكتار، حتى هو صراحه الشكل ديالو فنيون. حتى هاد لو ماسكارا من ديور صراحه هي زوينه، مازال ما نقول لكمش زوينه ولا لا حتى نجربها معاك. الشكل ديالها زوين، انا كاين حاجه دابا قلت لكم زوينه الشكل ديالها، مي سميتو ليفي وداكشي مازال ما عرفتش باسكو ما عمرني ما جربتها. فوالا مي زامي سي لا فان دو ما فيديو، نتمنى انها تكون عجبتكم، انا شاركتكم الفرحه ديالي. ولا عندكم الا عندكم شي اراء ولا شي ولا اي حاجه ما تنساوش تنزلوا لتحت وتقولوها لي، لانه فريمون كيهموني الاراء ديالكم. وما تنساوش لي لايك او لو بارطاج، سيرتو بارطاج افيك فوز امي اي فوت فامي. جو vous aime، نقول لكم à bientôt ان شاء الله. بيزو.